مبل شحن 447 عامة هجرام بعال إدال فتر آمنتنا مرارحة مسلم محبر سبنا بسترخولهم أو كتما مغالة خبيرهم. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده. بريزيدنت حفشاو بيت مخر قدايات اسلمنا تقراي شيخ آدم عبد القادر محبرسو مسلم تقراي أبصوم نسلام دعانا قبرس أني حيوم حزوون نسلام بحوار كنزمري قبايولوم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. كلنا دي سلام كنسعرنا من كنياتهم سلام من دحدي الله همزمنا كنسقراي نخليه مالتيو إنا أب رمضان لدو على تقبرئي وصو سلا سلام خزله بالسلام كنسعرنا كننقسقسنهنا يا إن شاء الله تعالى دعاء لك نقبرنهنا عيد مباركون وكل عام وأنتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والناس صحافي حفشاو بيت مخر قدايات اسلمنا تقراي حج محمد كحساي بقديهم عيد نايلقسن متحلاين ورحكم زخنا بمحبار زلون زي ولو بمحجاز عيد الفطر بحوار كخور وحبيرهم. عيد الفطر كنبعل كلنا اتيق عندي ترجمو مكفال انتخون نتوم ستقومو جناتنا بمحجاز نزيب اللهم بمهاب نحومان بمتياق نزعرقو بمخدان كخون يقبع عيد مالت ناي حبر دستانبر كب عقمي نلعلي وصعيتات بموصع زقبر بعال ايخونن. حزب تግራይ ውዕሊ ሰላም ፕሪቶሪያ ብዘይ ምፍጻሙ አባት ጸጋም ኩነታት ከም ዘሎ ዝሓበሩ ሐጂ መሐመድ ካሕሳይ ውዕሊ ሰላም ፕሪቶሪያ በሙሉነት ክትግበር ግዛአታዊ ወሰን ትግራይን ተመዛበልትና መረበቶም ክምለሱን ጻዕርና ንሐይል ይብሉም። ውዕሊ ፕሪቶሪያ በሙሉነት ዘይ ምፍጻሙ ግን አሽሓት ተመዛበልቲ ወገናትና ጋና ናብ መረበቶም አይተመለሱን። ስለዚህ መላእ ማህበረሰብ ዓለም ነዚ ኩነታት ትግራይ ሕዝ ዘላቶ አይ ሰላም አይ ኩናት ሰላም ንክኸውን ተመዛበልቲ ሰላም ናብ መረበቶም ንክምለሱ መራሕቲ ፖለቲካ ጸገሞም ብልዝብ ንክፈትሑ ጻዕርና ነሐይል። መስጊድ አልነጃሽን ምልማዕ ስራሕቲ ኳዓቲ ከም ዝተጀመረ ዘረድኡ ሐጂ መሐመድ ካሕሳይ እቲ መስጊድ ኣብ ዩኔስኮ ክምዝገብ ይስራሕ ምህላው ይሕብሩም። ነጃሺ ናብ ዝለዓለ ልምዓት نمتاو أب خلته 237 هكتار مريت زعرف 10 حدا بروجكت تنصير مالو ازيوم بقدم صعب نابسراح نمتاو أبناي مودعتا معرف نركب بتوسخ دما نجاشي أب يونسكو نمزقاب تنتاتيب نكمزقاب مولو دوكمنت نابز ملكو تأكل خبز بصحة بزقات عمزي كنقلص لكم نفوتي أبوان صوم رمضان نمحبرسو مسلم باستفلالي جبر سناد نستجبر سرح تمجبر سناي تتناخيرهم كقصلن نزجبر وسناي سرح دما حج محمد كحساي مسكينهم نتبع على بسلام كحلف نزجبر محاور صدتام نتوم رح تايمانه تام مسكينهم